مرحبا، أنا ملك. وانا ابراهيم اخوها لملك. كلكم شفتوا الآلة اللي وصلت قبلنا. حد من الموجودين سأل نفسه شو هاد؟ أكيد حد فيكم فكر إنه لعبة، لكن لا، هذا مش لعبة. طبعا مش لعبة. احنا راح نعرفكم على هاي الآلة وايش الفكرة والفائدة من ابتكارها وكيف قدرنا نواجه جميع الصعوبات ونبتكرها، وراح اترك المجال لملك حتى تحكي لكم عنها. شكرا. بدأت قصتنا من وإحنا صغار، كنا دائما نشوف بابا بقضي وقت طويل في غرفة عمله الخاصة الورشة، وكان الفضول يخلينا نلحقه ونحاول نفوت حتى نكتشف مكونات الورشة ونلاقي إجابة لسؤالنا الدائم: بابا شو بيعمل؟ شو الشيء المحتاج كل هذا الوقت والاهتمام حتى ينجزه؟ وبعد محاولات كتير فاشلة انه نقتحم ورشة بابا اقتحمناها اخيرا. كنا نشوف آلات صغيرة تتحرك كنا نشوف آلات صغيرة بتتحرك تحت رجلينا، فاكرها ألعاب بتلعب معانا، بتهرب منا وبنهرب منها. ما كنا نوقف لعب إلا بس نسمع بابا بيحكي اطلعوا برا لغد نفذ رصيد تحملكم لليوم. بس أوقات كان يتركنا ساعات نلعب ونتفرج مع الروبوتات، أوقات قبل ما نفوت يطلعنا برا. معقول كنا نزعجه؟ طبعا كنا نزعجه. وأجا اليوم اللي قررنا فيه خلص بكفي لعب، بلش الجد، وبلشنا رحلة البحث عن إجابات لكتير تساؤلات بنطرحها على بعض وما بنلاقي إجابة إلها، وبلشت رحلة الاستكشاف. فبدأنا نزعج بابا ونسأل عن كل شيء بيوقع نظرنا عليه، ايش اسمه، كيفية عمله، في شو ممكن يفيدنا، وكنا نلاقي إجابات لتساؤلاتنا بدون كلل أو تعب أو تذمر من بابا. بالعكس كان يجاوبنا بكل حب واهتمام. بتعرفوا ليش؟ لأنه كان شايف قديش حبنا واهتمامنا وسعينا للتعلم وحب الاستكشاف. وخلال رحلتنا اكتشفنا شيء ما كنا نبحث عنه بين القطع الإلكترونية والأسلاك. بتعرف شو اكتشفنا؟ اكتشفنا حبنا للروبوتات وحبنا للإلكترونيات وحبنا لرائحة ورشة بابا اللي بس بنتذكرها بنتذكر أوقاتنا اللي كانت مليانة مشاكل، تحديات وطوارئ ومحاولات إنقاذ من بابا قبل وقوع الكارثة. اللي أنت كنت تعمليها. أنا؟ لكن كانت روح المنافسة حاضرة، واللي كان ينجز المهمة قبل الثاني يشعر بفخر كبير لأنه أنجز المهمة. طب أنا دائما كنت أجهزها. برضو أنت؟ بس بحب أحكي لكم رغم تعبها كانت وما زالت أحلى الأوقات اللي بتجمعنا كعائلة. وبالحديث عن العائلة بحب أحكي لكم إن حظينا بأفضل عائلة داعمة ومساندة إلنا، علمتنا إن الوقت كالذهب ولازم نستغله بالعلم النافع، وبالذات بجائحة كورونا بسبب الإغلاق اللي كنا مرينا فيه وحاولنا نتعايش معاه. لاحظ بابا إنه في وقت كتير ضايع من غير استفادة، فقرر إنه نتعلم دورات شطرنج أونلاين، وكان من أفضل استغلالاتنا للوقت، وفخورين إن أنجزنا مهارة الشطرنج كعائلة. ما توقفت جهود عائلتنا إلى هذا الحد. في يوم أهدانا بابا أعظم هدية، وهي روبوت أديسون اللي من خلاله تعلمنا كيف نبرمج ونعطي الأوامر للروبوت ويطبقها بدقة عالية جدا. واستمرنا في التعليم حتى بعد عودتنا للمدارس. وفي عام 2022 عرفنا عن مسابقة أولمبياد البرمجة والذكاء الاصطناعي اللي أطلقتها وزارة التربية والتعليم، وتحمسنا كتير وبدون تردد شاركنا بالمسابقة بفريق عائلي مكون من 3 أعضاء. بابا كان مشرف للفريق وأنا وأختي، والهدف والمطلوب من المسابقة تلاقي مشكلة وتلاقي لها حل إلكترونيا، يعني تستخدم الذكاء الاصطناعي وعلم الروبوتات. وبدينا رحلة البحث عن مشكلة حلها الذكاء الاصطناعي، وبعد تفكير طويل تذكرنا أهم مشكلة هي مشكلة المزارع اللي كنا بنشاهدها في كل زيارة للأراضي الزراعية، وقديش كمية المعاناة اللي بواجهها في عملية زراعة البذور، وكمية التعب والتعرض للشمس والخطر وأحيانا الموت، خصوصا عند المناطق الحدودية، وقديش مهمة الزراعة مهمة دقيقة وبتحتاج لوقت طويل لإنجازها. فقررنا نصمم روبوت زرع البذور الذكي اجري بوت. هذا الروبوت بيحل جميع المشاكل اللي بتواجه المزارع في عمليه زراعه البذور، يعني بنقدر نحكي ان الروبوت اصبح مزارعنا. هذا الروبوت أصبح اليوم مزارعنا، بحيث إنه بيقوم بمهمة المزارع نفسه. الروبوت بحفر التربة وبزرع البذور وبنزل التربة فوق البذور اللي زرعها. ومش بس هيك، بيعمل على الطاقة الشمسية، يعني ما بيحتاج ولا أكل ولا شرب ولا ساعات راحة، بيعمل ليل ونهار دون توقف أو كهرباء، وبيستمد طاقته من أشعة الشمس في الصباح، وبخزن الفائض عن حاجته في البطاريات اللي استخدمها في ساعات الليل. وهيك بنكون حلينا أول مشكلة وهي توفير الطاقة للروبوت. مش بس هاي المشكلة اللي واجهتنا مشاكل كتير، من ضمنها مشكلة عدم توافر القطع اللي للأسف ما قدرنا نحصل عليها قبل وقت المسابقة بسبب إغلاق المعابر، واضطرينا نستبدلها من قطع موجودة في المنزل ومن الألعاب.
قدرت أصمم تطبيق هاتفي من خلاله يتم التحكم في الروبوت من خلال البلوتوث. قدرت؟ أنا يلي صممت التطبيق. أنا يلي صممت التطبيق بعد تحديات كتير بيني وبين إبراهيم إنه مين اللي راح يصمم التطبيق. فقرر بابا اللي راح يطلع تصميم تطبيقه هو الأفضل هو راح يصمم التطبيق، وأنا يلي كسبت التحدي وصممت التطبيق. طب مبروك، التحديات قدامنا لسه كتير. تعالوا أحكي لكم عن التطبيق اللي أنا صممته. التطبيق سهل الاستخدام للمزارع البسيط، كل مطلوب منه إدخال البيانات الخاصة بعملية الزراعة للروبوت، زي عدد البذور، المسافة بين البذرة والبذرة، وعدد الخطوط. تلقائيا راح يقوم الروبوت بحساب مساحة الأرض الزراعية اللي راح يزرعها. مع المزارع يقوم بوضع الروبوت في بداية الأرض وأعطاها أمر إبدأ. وكل المطلوب من المزارع أن يجلس في مكان آمن ومريح وبعيد عن خطر، ويراقب خط سير الروبوت على الطريق التطبيق اللي هي صممته. وهيك بنكون حلينا جميع المشاكل اللي واجهتنا خلال فترة العمل على الروبوت، وبنقدر نحكي ان الروبوت اصبح مزارعنا وصار جاهز لدخول المسابقة. وحان الآن وقت المسابقة، وقت المواجهة، وقت إثبات القدرات، وقت الحصاد. ما تستغربوا من حماسي في الكلام. فترة ما قبل المسابقة كانت أشبه بالحرب، إعلان حالة طوارئ بالبيت، مصارعة حقيقية مع الوقت اللي كان أعظم المشاكل اللي واجهتنا. كيف نقدر نصمم روبوت في وقت قياسي؟ 3 أشهر فقط. طب ودراستنا؟ كان وقت المسابقة قبل بدء اختباراتنا بأسبوع واحد. طب شو بدنا نعمل؟ دراستنا مهمة مثل أهمية العمل على موهبتنا. تعبنا وتوترنا وإحنا نحاول نلاقي حل. حاولنا نعمل جدول منظم نمشي عليه وما قدرنا للأسف. وهان ظهرت السوبر وومن الخاصة فينا اللي قدرت تصمم لنا جدول بنظم الثواني مش بس ساعات. إنها الأم. أكيد كلنا فقدنا إشي وقعدنا ساعات ندور عليه وما لقيناه، وأجت أمك وهي مغمضة ولقته. ما تستغربوا إنها قوة الأمهات اللي عجز جميع العلماء عن اكتشاف مصدر قوتها لليوم. شكرا يا ماما. حان الآن وقت العرض. وصلنا المعرض وتم عرض مشروعنا، وما نخفي عليكم التوتر كان سيد الموقف. أعصابنا كانت بتنهار، ما في على لساننا إلا يا رب. ما كان يطمنا غير بابا وثقته بمشروعنا، وطول الوقت يحكي لنا رح نحصد المركز الأول إن شاء الله. وإحنا لأنه بابا هو السوبر هيرو الخاص فينا، ثقته بالفوز كانت تطمنا وتريحنا كتير. وفعلا ثقته كانت في محلها وحصدنا المركز الأول. حصدنا المركز الأول وجائزة المعرض الكبرى. وهان نستذكر عبارة إن لكل مجتهد نصيب، فالحمد لله اللي أكرمنا بالنجاح بعد التعب. بتمنى قصتنا تلهم غيرنا ويحاولوا يطلعوا من الكومفورت زون الخاصة فيهم. اكسروا القيود وابتكروا وحاولوا تلاقوا مشكلة وتلاقوا لها حل، مثل ما حلينا مشكلة المزارع. ما تفكروا إنه مشكلة الزراعة هي المشكلة الوحيدة اللي بتواجه مجتمعنا. المشاكل كتير، وإحنا كلنا ثقة ورح نجد حلول لهاي المشاكل. وشكرا.